في فيديو النهاردة هنتكلم عن جوردان بيلفورت، شخص عنده موهبة وقدرة خارقة على إقناع أي شخص. أسس شركة ودرب أشخاص عاديين جدا وخلاهم سماسرة محترفين في الكلام والإقناع، وبدأ ينصب على الناس ويكبر شركته دي من النصب والاحتيال، وقدر يحقق منها ملايين الدولارات. بنبدأ الفيلم بجوردان بيلفورت، شاب عنده 24 سنة خريج كلية محاسبة، وبنشوفه في أول يوم ليه وهو رايح يتدرب في شركة استثمارات كبيرة، وبتكون الشركة دي في شارع وول ستريت في مدينة نيويورك، وده شارع فيه أكبر شركات الاستثمار وأكبر البنوك في العالم، ويعتبر هو مركز البورصة الأمريكية. وبيروح جوردان بيلفورت الشركة اللي هيتدرب فيها، وفي أول يوم ليه في الشركة بيقابل الشخص اللي هيبقى مسؤول عنه وعن تدريبه، وبيكون اسمه مارك هانا. وبيقعدوا مع بعض وبيبدأ مارك هانا يعرفه معلومات عن الشغل ونظام الشغل، وبيقول له إنه هيعمل أكتر من 500 مكالمة في اليوم، وإنه هيحاول يقنع الناس اللي بيكلمها بأي شكل إنهم يشتروا أسهم معينة هتغلى، ولما هيقنعهم إنهم يشتروا الأسهم دي فالشركة هتاخد عمولة من عملية الشراء. وبيقول له إنه لازم يبيع كتير عشان الشركة تكسب وعشان يقدر يحقق الهدف المطلوب منه. وبيقول له كمان إنه مع الوقت هيبدأ يتعب من الكلام والإقناع، وبينصحه إنه يتعاطى ممنوعات وبالأخص الكوكايين، وإن من غيره ومن غير الممنوعات مش هيقدر يكمل في شغل سمسار البورصة. وبعد 6 شهور تدريب في الشركة بيصبح جوردان بيلفورت أخيرا سمسار أسهم وبياخد رخصة السمسار. وكان جوردان بيلفورت شخص مميز جدا وناجح في التدريب، وده لأن جوردان بيلفورت عنده قدرة كبيرة جدا على الإقناع والتحدث. وبعد ما خد رخصة السمسار بنيجي لأول يوم شغل حقيقي لجوردان بيلفورت، وبالصدفة بيبقى أول يوم شغل ليه هو يوم 19 أكتوبر 1987، واليوم ده هو يوم الاثنين الأسود، يوم حصل فيه انهيار مالي في العالم كله، وبسبب اليوم ده أغلب شركات الاستثمار اتقفلت والموظفين اللي فيها مشيوا، ومنهم طبعا الشركة اللي جوردان بيلفورت شغال فيها. يعني في أول يوم شغل ليه في الشركة اتقفلت، وطبعا ما كانش قدامه شغل تاني زي شغله ده، فبيفضل قاعد فترة في البيت مع زوجته دينيس وبيدوروا على شغل ليه، وبيفضلوا يدوروا كتير لكن مش بيلاقوا حاجة مناسبة، لحد ما بيلاقي جوردان بيلفورت أخيرا إعلان شغل لسمسار أسهم، فمش بيضيع وقته وبيروح على طول يقدم. وطبعا معروف إن سمسار الأسهم ده بيبقى شخص غني ومعاه فلوس وبيلبس دايما بدل ولبس كلاسيك، فبيروح جوردان بيلفورت يقدم وبيكون لابس بدلة، لكن لما بيوصل للعنوان اللي مكتوب بيروح يلاقيه محل صغير جدا وناس قاعدين فيه بلبس عادي، فبيدخل جوردان بيلفورت وبيقابل المدير وبيسأل المدير عن الكمبيوترات اللي المفروض تبقى موجودة في أي شركة استثمار، فبيقول له المدير إنهم بيكتبوا كل حاجة على الورق وإن الشغل مش محتاج كمبيوتر، وبيقول له إن كل شغلهم بيبقى في الأسهم الرخيصة، فبيستغرب جوردان بيلفورت جدا وما بيبقاش فاهم حاجة، وبيقول له المدير إنه هياخد عمولة من كل عملية بيع بنسبة 50%، فمش بيصدق جوردان بيلفورت وبيقول له إنه كان بياخد عمولة 1% بس من الشركة اللي كان شغال فيها، يعني لو باع أسهم ب100,000 دولار كان بياخد 1000 دولار، إنما دلوقتي لو باع أسهم ب100,000 دولار فهياخد 50,000 دولار. فبيضحك المدير وبيقول له إنه استحالة يبيع أسهم ب100,000 دولار ولا حتى ب1000 دولار، وده لأنهم بيستهدفوا الطبقة الفقيرة. فبيبدأ جوردان بيلفورت الشغل على طول، وفي أول مكالمة ليه بيبدأ يقنع العميل ويتكلم معاه بطريقة جامدة جدا، لدرجة إن كل اللي معاه في الشغل كانوا مركزين معاه وسايبين شغلهم وحتى المدير. وفي أول مكالمة ليه بيقدر جوردان بيلفورت يبيع أسهم ب4,000 دولار وبيكسب هو عمولة 2000 دولار، فبيتفاجئوا منه كلهم وبيفضلوا يسألوه إزاي قدر يعمل كده، وبيفضل جوردان بيلفورت شغال في المكان ده لفترة وكان ناجح جدا وبيكسب كتير. وفي يوم من الأيام بيكون جوردان بيلفورت قاعد في مطعم وبيجي شخص يسلم عليه اسمه دوني، وبيقول له دوني إنه ساكن معاه في نفس العمارة وإنه بيشوف عربيته الصفرا دي كتير، وبيقول له إنها جميلة جدا وأكيد غالية جدا. بعدين بيسأله دوني وبيقول له أنت شغال إيه بالظبط؟
فبيقول له جوردان بيلفورت إنه شغال سمسار أسهم. فبيستغرب دوني وبيسأله عن مرتبه بيبقى في حدود كام. فبيقول له جوردان بيلفورت إنه بيقبض في حدود $70,000. فبيضحك دوني وما بيكونش مصدقه، وبيقول له إنه لو وراه شيك $70,000 دلوقتي هيستقيل من الشغل اللي هو فيه وهيجي يشتغل عنده. فبيطلع له جوردان بيلفورت الشيك وبيتصدم دوني، وفعلا بيكلم مديره في الشغل وبيستقيل. بعدها بيقعدوا مع بعض ويتعرفوا أكتر على بعض وبيصبحوا أصدقاء. ومن هنا بيبدأ جوردان بيلفورت يفكر هو ودوني إنهم يفتحوا شركة استثمار لنفسهم. فبيبدأوا يدوروا على المكان اللي هيبدأوا فيه، وبيلاقوا جراج فاضي ممكن يأجروه. بعدين بتيجي مرحلة الناس اللي هتشتغل معاهم. فبيقابل جوردان بيلفورت أصدقاء ليه بيبيعوا كلهم ممنوعات، وبيتفق معاهم على الشغل في شركته الجديدة. وفعلا بيجمعهم في الجراج عشان يبدأوا شغل. وبيكونوا أصدقائه كلهم أغبياء جدا وما يعرفوش أي حاجة عن مجال بيع الأسهم والبورصة. فبيعلمهم جوردان بيلفورت البيع، وبيبدأوا يبيعوا في الأسهم الصغيرة، وبيبدأوا يعملوا فلوس من العمولات لكن فلوس بسيطة. وقبل ما نكمل هشرح لكم فكرة الشركة اللي أسسها جوردان بيلفورت، وهي إنهم بيكلموا ناس على التليفون وبيفضلوا يقنعوهم بسهم معين في البورصة وإنه هيغلى قريب وإنهم لازم يشتروا منه، ويقولوا لهم شوية كلام كده فيصدقوا وفعلا يشتروا أسهم. وطبعا العميل عارف إنه عشان يشتري فلازم السمسار اللي هو جوردان بيلفورت وأصدقائه ياخدوا نسبة من الفلوس اللي هيدفعها. وطبعا هما بياخدوا النسبة ومش بيفرق معاهم بعد كده بقى لو السهم طلع أو نزل، المهم إنهم خدوا العمولة، وده يعتبر نصب على الناس. وبيخرج جوردان بيلفورت مع زوجته دينيس وبيديلها هدية، وبيكونوا قاعدين مع بعض وبتقوله دينيس إنها متضايقة إنه بينصب على الناس الفقراء وبياخد فلوسهم، وبتقوله إنه ممكن يشتغل نفس الوظيفة دي لكن مع الناس الأغنياء. فبيفكر جوردان بيلفورت في كلامها وبيقرر إنه فعلا هيعيد تأسيس الشركة دي، وبيقرر إنه هيسمي الشركة الجديدة ستراتون أوكموند، وإنه هيعلم أصدقائه وهيدربهم واحد واحد على البيع للناس الأغنياء، وهيعلمهم شغل سمسار الأسهم الحقيقي. وفعلا بيبدأ معاهم وبيكتب لهم كلام يقولوه للعملاء، وبيفضل يعمل قدامهم مكالمات كتير، وفعلا بيقدر يقنع ناس أغنياء إنهم يشتروا، وبيخلي أصدقائه يعملوا زيه وبينجحوا. بس هنا بقى طريقة شغل جوردان بيلفورت هتختلف وهيشتغل بطريقة جديدة، ودي طريقة عمل الشركات الكبيرة، وهي إنه هيقنع العميل يشتري أسهم بمبلغ كبير، وبعد ما يشتري أسهم $10,000 مثلا بيرجعهم له جوردان بيلفورت 15,000، وبعد كده يقنعه إنه يشتري أسهم تاني بال15,000 وبرضه يكسبه تاني، والمرة دي يرجع له 20,000. بعدين العميل يلاقي نفسه بيكسب فيقرر يدخل بفلوس أكتر، يحط مثلا 100,000 عشان النسبة تعلى ويكسب أسرع، فيرجعهم له جوردان بيلفورت 150,000، فيحط العميل فلوس أكتر، وكان ممكن يحط فلوس توصل لملايين الدولارات. ومن هنا يبدأ جوردان بيلفورت ياخد الفلوس كلها وما يرجعلوش حاجة، ولو العميل اتكلم أو حاجة يقولوا له إن السهم رخص فجأة وإن دي حظوظ وإنه خلاص خسر الفلوس اللي حطها كلها، وبكده يكونوا خدوا ملايين الدولارات منه. ومع الوقت بتبدأ شركة ستراتون أوكموند تكبر أكتر وأكتر، وبيفضلوا مستمرين في النصب على الناس. وفي أول شهر قدرت الشركة تحقق $29 مليون تقريبا، وبيحتفل الموظفين بالإنجاز ده وبيكون جوردان بيلفورت في قمة السعادة. بس بسبب النجاح اللي حصل للشركة مرة واحدة ده بينتشر الخبر في أمريكا كلها، وبيوصل لل FBI، وحتى بيوصل لمجلة فوربس، وبيعملوا لقاء صحفي وتحقيق عن الشركة، وبيطلقوا على جوردان بيلفورت ذا وولف أوف وول ستريت، يعني ذئب وول ستريت. وده بسبب انه اتشهر ونجح بسرعة جدا، وبيكتبوا عنه انه حرامي وبيسرق فلوس الناس ويوزعها عليه هو وشركته. وبيكون جوردان بيلفورت متعصب جدا من الكلام اللي مكتوب عنه ده،
وبتفضل زوجته دينيس تهديه وبتقول له إنه كده بيتعمل له دعاية مجانية ليه ولشركته، وده هيساعده ينجح أكتر. وفعلا بيدخل الشركة تاني يوم بيلاقي ناس كتير جدا جايين يقدموا على الشغل في شركته، وبيصبح جوردان بيلفورت شخص ناجح ومشهور في أمريكا، وده اللي خلى ال FBI تبدأ تعمل تحقيقات عنه وعن الشركة. طبعا في الوقت ده كانت الشركة بتكبر وجوردان بيلفورت مستمر في النجاح، عشان كده بيعين والده ماكس كظابط أمن للشركة. وبيبدأ جوردان بيلفورت وأصدقائه يعملوا حاجات غريبة بالفلوس، كانوا عايشين حياتهم كلها ممنوعات في ممنوعات، لدرجة إنهم كانوا بيصرفوا $500,000 تقريبا في الشهر الواحد. وبيفضل والد جوردان بيلفورت يزعق لهم عشان بيصرفوا كتير جدا، وبيقول لهم إن ده هيضرهم وهيخلي العين عليهم. بعدها بيقعد مع جوردان بيلفورت وبيسأله عن أخبار زوجته دينيس وعن حياته معاها، فبيقول له جوردان بيلفورت إنه بدأ يمل منها ويزهق. وبعد فترة بيعمل جوردان بيلفورت حفلة للموظفين اللي معاه في الشركة وبيجمعهم كلهم في بيت كبير، وبيشربوا وبيحتفلوا وبيتعاطوا ممنوعات. في اليوم ده بيشوف جوردان بيلفورت واحدة في الحفلة اسمها نعومي، وأول ما بيشوفها جوردان بيلفورت بيعجب بيها جدا، وبيروح يسلم عليها ويتعرف عليها، وبيظهر في الآخر إن هي كمان أعجبت بيه. فبيكلمها جوردان بيلفورت بعد الحفلة وبيتقابلوا وبيقعدوا مع بعض وبيتعرفوا على بعض. وبنعرف إن نعومي عيلتها في إيطاليا والدنمارك وألمانيا وإنجلترا، وبنعرف إن ليها عمة اسمها إيمي في إنجلترا، وعمتها دي هيكون ليها دور كبير جدا في القصة قدام. وبيتعرفوا على بعض أكتر وبيعرفوا من بعض إن هما الاتنين متجوزين، وبيقرروا إنهم هيصبحوا أصدقاء، وبيبدأوا يخرجوا مع بعض أكتر ويقربوا من بعض أكتر، لحد ما في يوم من الأيام بتشوفهم دينيس زوجة جوردان بيلفورت وبتعرف إنه بيخونها، وبتقف معاه في الشارع وبتطلب منه يطلقها. وبعد 3 أيام بيطلقوا فعلا. بعدين بيبدأ جوردان بيلفورت يستخدم طريقة جديدة في النصب على الناس، والطريقة دي كانت بتجيب له ملايين الدولارات، وهي إنه بيجي على شركة ضعيفة جدا السهم بتاعها ب$1 مثلا، فيشتري هو بفلوسه الخاصة مليون سهم منه من غير ما يعرف حد. بعدين بيستغل الشركة والسماسرة بتوعه علشان يقنعوا الناس بالشركة الضعيفة دي والسهم ده، وبيقولوا لهم إن السهم ده هيغلى جدا قريب وبيخلوهم يشتروا منه. ولما بتبدأ الناس تشتري السهم بالتدريج بيبدأ سعره يغلى لحد ما يوصل $15 مثلا، وفجأة يبيع جوردان بيلفورت كل الأسهم اللي معاه. وطبعا هو كان شاري المليون سهم دول ب$1,000,000، لكن دلوقتي السهم ب$15، فلما يبيعهم دلوقتي هيبيعهم ب$15,000,000، وكده يكون كسب $14,000,000. وبيفضل ماشي بالخطة دي هو وصديقه دوني لحد ما بيعملوا مئات الملايين من الدولارات. وبعد فترة بيعرض جوردان بيلفورت الجواز على نعومي وبيديها خاتم ألماظ، فبتوافق نعومي على طول وبيتجوزوا وبيعملوا فرحهم في مكان غالي جدا، وبيكونوا في قمة السعادة. وفي الفرح بتيجي عمة نعومي اللي اتكلمنا عنها من شوية، وبيشوفها جوردان بيلفورت وبيسلموا على بعض وبيتعرفوا. وبعد فرحهم بفترة بيعمل جوردان بيلفورت لنعومي مفاجأة وبيجيب لها يخت هدية، وبيكون اليخت اسمه نعومي على اسمها، وبتفرح بيه نعومي جدا وبيعيشوا حياة سعيدة جدا. وبعد فترة بنشوف جوردان بيلفورت مستمر في النصب على الناس، وبتكون حياته كلها عبارة عن شرب وسهر وممنوعات. وبنشوف انه حاليا بقى اب وعنده طفلة صغيرة، وبيكون جوردان بيلفورت مكمل في الحركة الجديدة اللي بيعملها هو ودوني صديقه، وبيختاروا شركة صغيرة وبيشتروا نسبة كبيرة جدا منها، وبيجمع السماسرة في الشركة وبيفضل يحفزهم وبيقول لهم إنهم لازم يقنعوا الناس تشتري أسهم الشركة دي وإنها هتغلى جدا، وبيفضل يحمسهم أكتر وبيقول لهم إن البيع أكتر بيساوي فلوس أكتر ومكافآت أكتر، وإنهم كده هيحققوا وهيشتروا اللي هم عايزينه. فبيبدأوا السماسرة يتصلوا على الناس ويقنعوهم يشتروا السهم ده، ولما بيبدأوا يشتروا بيبدأ السهم يغلى جدا، فبيبيع جوردان بيلفورت كل الأسهم بتاعته فجأة. ساعتها بيكسب جوردان بيلفورت هو وصديقه دوني $22,000,000 في 3 ساعات بس. وبتبدأ شركة ستراتون أوكمونت تكبر أكتر وبتصبح من أشهر الشركات في العالم في الوقت ده.
طبعًا ساعتها كانت ال FBI بدأت تحقق من بدري عن جوردان بيلفورت وشركته، وكانوا متأكدين إن في حاجة مخالفة للقانون بتحصل في الشركة دي، بس ما كانوش عارفين إيه هي. واللي بيكون ماسك قضية جوردان بيلفورت دي محقق FBI اسمه دينهام، وده محقق عبقري جدًا وهيقدر يقبض على جوردان بيلفورت هو وأصدقائه في الآخر بطريقة ذكية. هنعرف إزاي هيقبض عليه وهنشوف بقية القصة لكن في الفيديو اللي جاي. وبس كده، لو عجبك الفيديو ده ما تنساش تعمل لايك واشتراك في القناة عشان تشوف الفيديو اللي جاي وتكملة القصة وتشوف الأفلام اللي جاية.